السلام عليكم، مرحبا بكم أعزائي الأطفال. نصحح هذه التمارين. ديجا صحينا هذا في واحد التمرين السابق. écris la syllabe ra, re, ri, ré, ri, ro, ru selon ce que tu entends. اكتب المقطع حسب ما تسمعه. إذا هنا كنا قلنا هنا أشنو هي دي عبد الرحمن؟ ها؟ rue شارع rue la rue. نكتبو غير المقطع الأول. On va écrire la première syllabe rue. هنا robe. très bien robe. تاني نكتبو غير المقطع الأول. هنا شنو هو هذا؟ rideau. qu'est-ce que c'est que ça؟ rideau. rideau. غنمشيو ديما تيلصقش مع شي حاجة ما عرفتهاش، كنتي تقولها ليا ويتحبس ليك. معليش. المهم هادو خصهم يكون فيهم ما يفوتوش هاد السطر. شوف ما خصناش نفوتو فيه هنا. فهمتي؟ كاين بعض التلاميذ مثلا تيديروا ليه بحال هكا ولا ال ولا دوك الحروف اللي تيكون بحال ولا ام تيكتب لك ام وتيدير لك ها. حتى انا ما قديتهاش مزيان حيت البيسي تيدير لك بحال هكا، وهذا خطأ. خص ام ما تفوتش لينا وهذا صعيب نكتبوها بالبيسي، ولكن المهم شنو هو اللي بغيت نقول لك انه ما تفوتش. نعاودوها هنا. انا راه نديرها في خط واحد، اما السيلو معليش صايبها ليا في البيسي. لا في الورقه خصك تصايبها. المهم معليش خصنا نكتبو فاش في هذا المربع. ما نفوتوش هذا المربع، هذا ممنوع انك تكتب ام كبيره دير لها بحال هكا في جوج مربعات. هذا خطأ. فهم في مربع واحد. الباء في العربيه. نمشيو للتمرين الاخر نفس الطريقه. اكري لا سيلاب. هنا نشوفوا لا سيلاب ديال هاد الصور التحتانيين. يلا قول لي ديما عبد الرحمن. مكان. كاسكو سيك سا اون فرونسي؟ هذا تتفيقنا. صرصار. سرسر. لا ولكن سير اون فرونسي. كاسكو فا دي اون فرونسي؟ لا هي الراء. toute la famille se réveille. C'est un se réveille. مزيان. هذا c'est un très bien. C'est un réveil. فياق ولا شي حاجه تسميوهم هما réveil. تيفيقوا. réveil. هنا واحد سميتها غادي. العجل. سميتو العجل ياك. فجل. اجي نشوفوا هذا شنو هذا؟ كاسكو سيك سا؟ تيغر. سي عبد الرحمن مزيان. هذا سي عبد الرحمن مزيان. شنو هو هذا التيغر؟ بانيك تيغر. نمر. إيغيسون. مزيان الله يحفظك. المهم معليش التلاميذ يتبعوا معنا نعم. إيغيسون. بالنسبة لكم التلاميذ اللي تيشوفونا، واش عرفتوا هذا الحيوان ولا ما عرفتوش؟ عرفتوه قولوه. واقيلا عرفوه. إيغيسون. شنو هو الإيغيسون؟ هو القنفذ. قنفذ. هذا قنفذ. تبان لك هذا سي ان بوتي غونار. سي ان غونار. شنو هو غونار هو الثعلب ياك. اذا نديرو ار او. مزيان انسان يكون شجاع ويبقى يقول الاجوبه. معليش الا خطا ماشي مشكل. فهمتي؟
الخايب هو اللي ما تيقولش الاجوبه اللي عنده واخا حيت من الخطا تكون فيه الشوك. احسنت، من الخطا نتعلم. الا غلطتي في شي حاجه وهذا صافي من مره اخرى غادي تعقل على لو هنا، فهمتي؟ اما الا ما غلطتيش وما عرفتيش وسكتي لا، خصنا دائما ما غلطنا ماشي مشكل. اذا écris la syllabe ça, si ou so selon ce que tu entends. نفس الشيء عاوتاني لا سيلاب المقطع الصوتي ça, si, so. Alors ici, qu'est-ce que c'est que ça? صفر. En français? صفر. لا ماشي غنبقى نبدلو ليها الراء صافي راه تولي اون فرونسي، لا. سي فغي الراء بالفرنسية تنقولوها اغ، ولكن ماشي اي حاجة فيها الراء تنقولوها. هادي سميتها سيفلي. سيفلي سيفلي. اذا غنديرو اس مع اي. تسنى عندك ما تحركنيش باش من اصلا هاد حاسوب صعيبة فيه الكتابة عاد تحرك صافي راه سيفلي. سيفلي. وهنا شنو هي هادي؟ جبدناها بشوية. لا أعرف. هادي سالاد. سالاد هي شلاضة. هي شلاضة. هادي تيقولوا ليها شلاضة. سالاد. إذا اس ا. هذا شنو هي هاد النقطة هادي؟ كاسكو سي كسا؟ كو ريبريزونت سيت ايماج؟ الشمس. en français. الشمس en français. ها؟ soleil. soleil. le soleil. إذا هذا هو الظهر ديال القنفذ. صافي مزيان. passons à notre exercice. هنا siffler, salade, soleil. هذا هو القنفذ. En français comment on l'appelle? Non. Coche. Hérissant. Très bien, hérissant. Très bien, Abdelrahman. Hérissant, ça c'est un hérissant. Coche. Coche, شوف. dans العلامة هي coche. Coche la case de la syllabe où tu entends le son S. هنا عندنا coche يضع علامة في الخانة la case de la syllabe المقطع يعني تكون فيه الحركة مع الحرف où tu entends le son S. فين تسمع le son S. هنا واحد الشجرة ما غاديش تعرفها يعني سميتها sapin. sapin فيها دو syllabes contient deux syllabes. شجرة اش؟ sapin سميتها sapin. شجرة اش؟ sapin on l'appelle sapin. sapin. شوف دابا هاد sapin cet arbre on l'appelle sapin. le mot sapin contient deux syllabes, n'est-ce pas? ياك contient deux syllabes. Oui. La première syllabe c'est ça, la deuxième pain. ولكن الحركات كاينين مع الحرف. دابا بغيت نقول لك دابا laquelle de ces syllabes contient le son S? Est-ce que c'est la première ou bien la deuxième? Ça, pain. Dis-moi, la première ou bien la deuxième? La première. Pourquoi on ne dit pas la première? Dis justement la première. Maintenant, c'est un hérisson. Hérisson avec le H. Avec H, I. Normalement, ri, sans. إذن laquelle de ces cases, laquelle des syllabes de hérisson contient S, contient le son S? هنا وحدة في هاد المقاطع فيها S. ri, sans. La première syllabe ou bien la deuxième, la troisième? C'est bien? Troisième, dites-le. Dites-le. يلا هنا شنو هي دي؟ كيسكو سي كسا؟ كرسونة. لا غير قولها عير كيما تتعرف انت. en français comment on l'appelle? casserole. Casserole فيها contient 4 syllabes. فيها contient 4 syllabes. se, ro, le. On dit le parce que في les syllabes تنقولوا في الاخر تنقولوا le ولكن la prononciation on prononce pas le e. Le e ici on dit casserole. Casserole. Yalla. Laquelle de ces syllabes contient le son? Dis-moi, Abdelrahman. Suis avec